السلام عليكم. راه المحل. السلام عليكم. زعبي وش بيك تبان دايخ مذبب غيبت لك يا اخي؟ لاباس؟ لاباس. نشوف في كلش مقلب، صليبو مقلب، ليزيس مقلب، وشي هذا؟ ها؟ يا لاباس بيه ما صاحبي، نرجع نقول لك لا تشوف فيه مقلبين يا صاحبي، خاطر مش اسعار راهم باطل هنا، على بيها راك تشوف فيه مقلبين. شوف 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 اروح شوف يا روا، تشوف صاحبي السلعة روا، عندنا اترا ونص صني بوك 8000، اترا ونص زبال ب 7000، اترا ونص ايزيز 16000، c'est normal دوغ صاحبي. واش رايك في الاسعار صاحبي؟ وش بيك شبين دايخ صاحبي؟ اشرب قهوة صح صح. بلا قل بلا قل. لا بارك. اش كاين؟ صاحبي شبيك؟ شوف هالريق صاحبي، شوف produit تاعنا كيف يحضر. شو دير؟ تفضل صاحبي، بيري بقهوة تاعك، بيري بكش ما كاين طاشة، شم الريحة. واش رايك في ال produit؟ ريحة. اشري لي، وهذه القهوة من عندي. بونيس. الأثير كلين بجانب محطة الوقود طريق طولقة للتوصيل المجاني في بسكرة. الاتصال على الأرقام التالية يوفر لكم أجود أنواع مواد التنظيف بأسعار رائعة، ويوفر لكم عروض استثنائية، pack restaurant، pack les hôtels، وكاين pack اسمه إسلام صادق بثمن رائع.